بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مجموعة تانية من المحاضرات بخصوص الانجينيرينج ايكونومي مسميناها انجينيرينج ايكونومي نمبر 2. هنتعرض الكاش فلو ان والكاش فلو اوت دايجرام والكونسبت بتاع اف على بي وبي على اف فاكتورز نوتيشن اند ايكويشن. الكاش انفلوز اللي هي الفلوس اللي داخله، اللي هي نتيجة الإيرادات أو الريع أو الدخل أو المدخرات. فبيقول لك cash inflows are the receipts, revenues, incomes and savings. والمدخرات generated by project and business activity، نتيجة مشاريع project أو نشاط business. فبيحط لها بلس ساين زائد لأن هي داخلة في الحساب بتاعك، فهي كاش انفلوز يعني داخله في الاكونت او في الحساب بتاعك. اما الكاش اوت فلوز اللي هو الخارج، الكاش الخارج، فهو عباره عن الكوستس اللي هي التكاليف، او disbursements اللي هو الانفاق، expenses مصروفات، او taxes caused by projects and business activity نتيجه المشاريع او النشاط في البيزنس. فبيتحط نيجاتيف او ماينس ساين indicates cash outflows اللي هي التدفقات الخارجة. When a project involves only costs, the minus sign may be omitted for some techniques such as benefits cost analysis. في بعض الأوقات ما بيحطش الماينس ساين في الدياجرام. مثال لدياجرام typical cash flow times scale ل5 سنين. أولا المحور الأفقي بيمثل المدة، والمدة دي 5 سنين، فبيقسمه من 0 ل5، وبيسمي من 0 ل1 السنة الأولانية، ومن 1 ل2 السنة التانية، ومن 2 ل3 التالتة، 3 ل4 الرابعة، ومن 4 ل5 الخامسة. يبقى ده بيسميه التايم سكيل. اللي يهمنا بالنسبة للكاش فلو اللي هو علامة الزائد والناقص اللي هي المحور الرأسي، الكاش فلوز اللي هي الحاجة اللي داخلاله، والكاش اوت فلوز اللي هو الماينس ساين اللي هي الجزء اللي نازل لتحت. فبيقول لك كاش فلو دايجرامز التايم زيرو، ده التايم زيرو اللي هو البداية، the present، وتايم بيساوي 1 اللي هو بعد سنة حسب الدياجرام ده لأنه مقسم على السنين. فبيقول لك time equal to 1 is at the end of the time period. We assume that the periods are in years for now. زي ما هو شايفين حضراتكم المحور الأفقي هو years. Time scale is set for 5 years، نقسمه ل5 خانات. Since the end of year convention places cash flows at the end of the year 1 mark end of year. العلامة دي end of year لأنها في نهاية السنة. فهنا اللي حصل الكاش فلو جاله فلوس في السنة الأولانية، وبعدين دفع في نهاية السنة التانية في اوت فلوز، أنفق بعد سنتين، فبتحط سهم نازل لتحت إشارة للإنفاق في نهاية السنة التانية، ونهاية السنة التالتة إنفاق، وبعدين بعد كده متوقع تدفق نقدي في نهاية السنة الخامسة، وهو في الحالة دي يبقى الاف الفيوتشر انكم بتاعه مجهول. مثال بيقول لك يو بورو 8500 في التايم زيرو. فأول ما ترسم السكيل اعمل السكيل ده تايم باي ويك، وعامل 3 انترفال 0 1 و2، يبقى هنا عمل السكيل 0 و1 و2 وعمل الويك، وده الانكم اللي جاي. والإشارة السالبة لو الخط نازل لتحت يبقى ده مصروف. فبيقول له هو استلف 8500، يعني ما استلف 8500 دخلوا في حسابه، يبقى بالتالي السهم بتاع الفلوس طالع لفوق لأنه كاش ان في عند الزيرو بالظبط اللي هو ناو. وبعدين راح اشترى عربية بناقص 800، يبقى ده خرج منه $800 بعد أسبوع. وبعد كده بينت جوب ماينس 500 دفع ان هو عمل الدهان في بيته، فجاب ناس عملوا الدهان وكلفته $500. ففي سهم صغير كسكيل اقل طبعا من التاني ب 800. اما في حالة البنك فهو اقرضه 8500، وبالنسبة للبنك يبقى الدياجرام بتاعه هيبقى نازل لتحت 8500، ونتيجة انه اودع في البنك
8000، فبالتالي ال 8000 اللي اودعوا في البنك هتبقى اشاره موجبه من حيث وجهه نظر البنك موجبه، وبالنسبه للبينتر كبنت جوب هتبقى 500 انفلوز، بالنسبه للبينتر هتبقى طالعه لفوق. مثال تاني، an electrical engineer wants to deposit، عايزه تودع amount B now. يدعي يبقى سحبت من حته تانيه وبالتالي حصل لها فقد فدخلها ماينس. B مجهوله such that she can withdraw an equal annual amount of A1 بتساوي $2000 per year for the first 5 years. يبقى عايزة تقدر يجي لها income 2000 لمدة 5 سنين بس starting 1 year after the deposit and a different annual withdrawal of A2 نوع تاني 3000 per year for the following 3 years. How would the cash flow diagram appear is for I 8.5 اللي هي الانترست للسنة. أودعت وبالتالي هي سحبت من حتة يبقى بالنسبة لها هي سحبت، يبقى هنا ده ماينس. بيدور على قيمة البريزنت فاليو بي اللي تمكنها من إضافة حساب كان ويزدرو اللي هي 2000 لمدة 5 سنين، يبقى نهاية الواحد والثاني والثالث والرابع والخامس مجموع من الأسهم $2000. وبعدها بعد ال5 سنين ب3 سنين تقدر إنها تسحب 3000 annual at the end of each year، يبقى بالتالي ظهر معانا 2 $3000 أسهم داخلة لحسابها فاترسمت لفوق. الموضوع الثاني اللي هي terminology and symbols equation procedure of engineering economy، عايز يوحد التعريفات فسمى البي هي ال value of the amount of money at time designated as present or at time zero اللي هي present value of time. F اللي هي قيمة الفلوس في الفيوتشر اللي هي value or amount of money at some future time بيسميها capital F، وفي بعض الاصطلاحات بيسموها future worth and future value FV by dollars أو بأي عملة تانية. A اللي هي series of consecutive equal and end of period of money نهاية الفترة الزمنية. A is called annual worth أو uniform annual worth AUAW. ال N اللي هي number of interest per years أو بالmonth اللي هي الفترة الزمنية كل سنة كل أسبوع كل شهر حسب وحدة القياس. I اللي هي الانترست rate per time period present per year يعني هي بتفترض سنوية ما لم يذكر العكس. T اللي هو time stated الفترة الزمنية اللي هي مذكورة سواء كانت بالyears أو بالmonth أو بالdays. فأول الكتاب بتاع ال NCES بيقول لك أنت عندك single payment وcompound interest، فعايز تجيب ال F بدلالة ال B F for given B، السيمبل F على B I% و N، والفورمولا 1 زائد ال I أس N. والحاجة التانية إذا أنت عايز تجيب ال B بدلالة ال F فبتكتب رمز اسمه B على FI percentage و N، والمعادلة بتاعتك تساوي 1 زائد I أس minus N. وبيقول لك احنا عندنا معادلة بالنسبة للكومباوند انترست ان الفيوتشر اماونت لما بتودع في البنك وتاخد فايدة قيمتها اي لعدد من السنين، فان في معادلة ستريت فورورد بتقول لك اف الفيوتشر فاليو بتساوي البريزنت فاليو في 1 زائد اي اقفل القوس كله اس ان اللي هي المدة بالسنة. تمام. طب ايه حكاية البي الاف بتساوي بي اف على بي اي وان؟ عايز يقول لك انه كترجمة to find the future sum f بدلالة البي given present value b بf على b i و n. حكاية الاف كأنه بيعمل بالظبط equation من طرفين. انت عايز الاف بدلالة البي فبتكتب f بتساوي b وبين قوسين f على b، بحيث ان انت بتاخد الحاجة اللي انت عايزها على الحاجة المعلومة اف على بي، بحيث ان انت البسط والمقام لما تطاروا مع بعض يبقى الاف الفوقانية هتديك الاف على الطرف الثاني من المعادلة. العكس بقى لو انا عايز البي اللي هي البريزنت فاليو بدلالة الاف فهقول ان البي بتساوي الاف افتح قوس بي على الاف، فكأن الاف والاف طاروا والبي اللي على الشمال بتساوي البي اللي على اليمين. فبيقول لك to find the present sum
for given f إذا كانت الاف معطاة، والانترست ريت I for given period n. وبكده نكون انتهينا من الجزء ده، ونستكمل مشيئة الرحمن المرة الجاية. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.